يقول لي جيب باج من مريدي يلا طببك، سوي لك باج تزوير من مريدي يلا طببك. من مريدي؟ اي والله. اللي هو هذا سوق مريدي؟ اي هو هذا سوق مريدي. هذا بيه تزوير؟ بيه كل شي بيه. ناشد وزير الدفاع ثابت عباس، لان احنا من شهر الواحد فحصنا وكل شيء ماكو لي هسه. رحنا للتاجر ركض دق شناو، دقينا شناو، اخذنا 80 بالفحص واللي هسه كل شيء ماكو من شهر الواحد. زين. اللي هسه كل شيء ماكو. شو يقولوا لكم؟ يقول تروح للتاجر يقول لك روح لوزارة الدفاع بالخضراء، ابو وزارة الدفاع ما يطببك، يقول لك روح الباب معظم، ابو باب معظم هم ما يطببك ولا يحجون وياك، يقول لك روح انت ايش عندك؟ يقول لي جيب باج من مريدي يلا طببك، سوي لك باج تزوير من مريدي يلا طببك. من مريدي؟ اي والله. اللي هو هذا سوق مريدي؟ اي هو هذا سوق مريدي. هذا بيه تزوير؟ بيه كل شيء بيه، كل شيء بيه. ما شاء الله. اي والله كل شيء بيه. اي واحنا هسه ناشد وزير الدفاع وعصنا على القوات الخاصة وكل شيء ماكو، كفيلك الله لي هسه. لي هسه كل شيء ماكو. هو اخذت 80 بالفحص، قال جيب المسبسكات، جيب الصور، جيب شو اسمه، جبت المسبسكات مال البيت كلها كفيلك الله وكل شيء ماكو.